اسمي ابليس، متشرفين ايها العباد. قبل ما كون شيطان كنت مع الملاك. انايا للمرأة بكري في قرعة تخبيني، نتوما اللي تنساو تدعيو ربي باش يخزيني. مني بدات الغيرة وزرعتها في قلوبكم، ما ركعتش لآدم او الانس فيكم. وليت مسخوط وانا هو الشيطان، بعدكم على الحلال وقربكم على الحرام. جيت قبلكم فوق الارض mais راح موراكم، عايش معاكم تشوفونيش وداير راي فيكم. دمر أمة محمد وانا عندك لبيا، توكلوا ولادكم حرام وتربحوا دراهم مربية. تحلوا في les bars تنفيستيو في commerce حرام، شاركم في تخمامكم تفكروا ربي غير في وقت الظلام. ما تسمعوش القرآن سمعوا الغناء تاع كباري، نفرح كي نشوف فريد مازال يدير في مزماري. عايش ونشوف فيكم وندير في السكارة، زيدكم في الموت لديتكم ديروا في الشكارة. زيدك في الدين وعالصلاة تخليك عاطل، عايش فرحان تالمو درت فيكم الباطل. خويتكم بالفاني وديتكم للهلاك، ندور في les bars وين ما يدورش الملاك. نحب نشوفكم خابطين وتشطحوا كي الحمير، السنة وقتاش تموتوا سكرانين. بي انا شحال من وحدة خدها راجلها، وبي انا شحال من واحد مرتو خانها. résultat درت منكم يتامى، ديتك تفورني ونسيتك كاين ناس جيعانة. ضعفك ايمانك وتولي كي المكفوف، شحال من واحد صايم فطر كي قلت له واحد ما هو يشوف. نهار اللي تموتوا قليل يرفد كتابه باليمين، يا ربي مشي انا عبادك اللي سهلين. فريد كرامتي كله مش على يشوف. هو ابليس يروح بالاستغفار، سمع القرآن يدوب كيما رصاص فوق النار. كيما نصلوش كيما نتعودوش، دمر أمة محمد كيما نستغفروش. ضيفي هذاك اللي يسرق وصاحبي هذاك اللي زنا، درت فيكم نسا تقول رجال ورجال تقول نسا. عمرو راسكم ندخل بيناتكم، جرعة ولادكم وجرعة بناتكم. عمرت الملاهي كتر من الجامعة في الجامع، خويتك بالفاني نحب نشوفك طامع. كي تتنرفا بفيري روبلاسي الدواء في لسانك، نجي نواهي فيك يشوفك تصلي ويشوفك ساجد. فرقت بيناتكم فتنت بعضاكم شحال من خطرة، كي صرالك problème تروح تشكي للقرعة الخضرا. انسى الصراط المستقيم نحب نشوفك تتمايل، كي تنوي تصلي نبعتلك شيطانات تخليك تتخايل. نحبك تعيش مكفوف، نحبك تعيش مغرور، نقطع صلاتكم في الصفوف، نحبك تشهد بالزور. نقنعك تشد الرشوة، نقنعك تقتل بنادم، نضحك عليك نهرب عليك يشوفك نادم. تحلوا لي فيسبوك وما تحلوش كتاب قرآن، نحب كي ما تصدقوش والفقير يموت جيعان. انا ال facteur تاع السحار وصاحبي اللي سكران، في عينيا كي ما تصليش بلا سبان انت هو اللي فرحان. même اللي دير خمار تجر عليها كي البريمة، كي تخرج تنحيب صاحبها ما يشوفهاش قديمة. نحب نشوفك تكذب surtout كي نشوفك تحلم، نحب نشوف البنات في الإباحة surtout كي نشوفها تعرف. تغشوا في الخدمة تاعكم نسيتوا الحديث تاع الراعي، نسيتكم في الإله وانا داك ولا دف تاعي. تعرفوا ليش داير والفتوا سيئاتي، ساعات نشوف عمايلكم نقول نتوما خاوتي. نعم نتوما خاوتي ولا شكون مبدلين، ضيعوا في الماء ضيعوا في الماكلة ضيعتوا الملايير. هذا يقدر في هذا وكليتوا بعضاكم، تهضروا بنات الناس هذوك فعيلي ساكنة فيكم. كرامتي قعدت تغني منحبش نشوفك تصلي. هو ابليس يروح بالاستغفار، سمع القرآن يدوب كيما رصاص فوق النار. كيما نصلوش كيما نتعودوش، دمر أمة محمد كيما نستغفروش. يا الإسلام السلام قولي كيفاه ندير منك إرهابي، بانت لك انت هو اللي تحاسب الناس بلاصة ربي. قتلوا أرواح بريئة باسم الفرد وباسم السنة، ويجيب لكم ربي جنة يتسنى. نسيك فراو أكبر قرب منك كي تتكبر، نسيك في الأكبر و bien sûr نسيك باش تستغفر. كي دير الخير خليك تهدر عليه، باش ما كي دير الأجر ربي ما يجازيكش فيه. كي ما تسميوش وتقولوا بسم الله انا كل معاكم، كي ما تسميوش ما مساكم انا نجمعها معاكم. كي تتنرفا قول مرتك راكي تلقى، والفاتحة تولي باطلة ومرتك تولي محرمة. علامة السجود محباش ابليس، البس الكوتشي وضحك على اللحية والقميص. اللي ما يشاهدش نبات معاهم طيح يروح في رحلة دايمة، حصلكوا جات بيدي تموتوا بكعب سوء الخاتمة. تبعوا فيا ما تفكرهمش في الاستغفار. هو إبليس يروح بالاستغفار. اسمع القرآن يدوب كيما رصاص فوق النار. كي ما نصلوش كي ما نتعودوش، دمر أمة محمد كي ما نستغفروش. أنا إبليس روح بالاستغفار، كي نسمع القرآن دوب كيما رصاص فوق النار. نحب كي ما تصلوش كي ما تعاودوش، ندمركم كي ما استغفروش.